السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم مطبخ أميرة. تحياتي لكم داخل الوطن وخارج الوطن، وتحية خاصة للمتتبعين اللي كيتابعوني يكتبوا لي التعليقات الزوينة. مع هاد تقلبات الجو جبت لكم واحد الوصفة نافعة إن شاء الله. الله يدخل علينا الشتاء بالصحة والسلامة يا رب، واللهم اجعلها نافعة يا رب يا رب. اليوم ان شاء الله غنعطيكم وصفه اللي غتعالج لكم السعال الجاف او الكحه الجافه. بزاف ديال النساء والرجال كيعانيو منها، خصوصا مع التقلبات الجويه والتلوث اللي كيكون في الجو. كيكون هذا السعال الجاف او الكحه الجافه. شنو هي السعال الجاف؟ هو اللي كيكون السعال بدون بلغم، يعني ما كيكونش بلغم عامر ولا فيه ديك الكشكوشه، لا كيكون جاف. حتى كتحس بالناس اللي كيعانيو به كيحسوا بواحد الشحاحه، بحال كيبقاو يجرحوا هذا المكان، كيجرحوا لان ما عامرش خاوي جاف، حتى كينتج عليها داك السعال. فهمتوا ان شاء الله. وبهذه الوصفه النافعه غنحل لكم هذا المشكل باذن الله. غير تبعوا معايا لان هذه الوصفه راه ساهله ماهله، وركزوا في النصائح وامتى تشربوا هذا المشروب باذن الله. والله يشافي جميع مرضانا ومرضى المسلمين. وما نطولش عليكم، نمشيو على بركه الله. بسم الله على بركه الله. اول حاجه غنحتاج الكاس ديال الحليب. كاس ديال الحليب الحيواني. اللي ما كيتناولش الحيواني ممكن ياخذ الحليب النباتي. المهم هذه الوصفه ضروري من الحليب. اللي ما عندوش المشكل مع الحليب يديروه، الحليب ضروري ديروه في هذه الوصفه. وبزاف ديال نخلي واحد الملاحظه بين قوسين، بزاف اللي ولاو كيحيدوا الحليب من النظام الغذائي. علاش؟ راه الحليب راه ضروري انه يكون من النظام الغذائي، لان الحليب راه فيه واحد الحوايج اللي غادي تكون مهمه للجسم ديالنا والذات ديالنا، غادي تنفعوا بها اذا تناولنا الحليب. الناس كيقولوا لا حيت البقر كيتناول هرمونات ولا كيتناول شي حوايج كيداو بزاف ديال الاقاويل اللي ولات كتقال وما بقاوش كيشربوا الحليب. لكن المشكل ماشي في الحليب، مشكل في انكم كتناولوا بالافراط، يعني ما كتناولوش الحاجه باعتدال. باعتدال خاصكم ضروري تناولوا الحاجه باعتدال. تناولتوا اكثر منها عاده كتولي غير مفيده. فهمتوني؟ علاش ضروري ان نديروا هذه الوصفه فيها الحليب. غناخذ الكاس الحليب اللي كيوزن 250 ملل، يعني ربع لتر ديال الحليب. وغادي نجيب الكسرونه وغادي نضع فيها هذا الكاس ديال الحليب، وغادي نمشي نوضعه على النار ان شاء الله. وتبعوا معايا، غنخليه على النار حتى يغلى ويطلع لي ديك الغليه، وغنضيف عليه مكونات اخرى. تبعوا معايا ان شاء الله. بسم الله. جبت الكسرونه على النار، غنشعل عليها النار ونخليها حتى تغلى. وما نساوش نصليو على الحبيب. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حتى نتوما صلوا على نبينا في التعليقات باش يكون ليا ولكم الاجر وجمعه مباركه عليكم باذن الله. لكم حليباتي غير ما تكثروش في التناول الحليب. اما الحليب راه مفيد جدا للجسم ديالنا. كيقول ربنا سبحانه وتعالى: كلوا واشربوا ولا تسرفوا. يعني الاسراف اللي هو المشكل، يعني في التغذيه ديالنا اللي خاصها تكون سليمه. ما تناولوش الحاجه اكثر منا، يعني تناولوا الاعتدال. دائما كنوصيكم في النظام الغذائي تكون الوجبات ديالنا باعتدال، نشربوا المشروبات باعتدال، لا للتصريف لا والو الاسراف. يعني الافراط هو اللي كيخلي الجسم ديالنا ما كيستافدش من هذه المكونات. وكتقولوا المشكله من الحليب او مشكله من الزبده او مشكله من اي حاجه، هي انكم تناولتوا اكثر منها. حبيباتي وضعت على النار، غنخليو الحليب يغلى لينا حتى كتطلع هذيك الغليه. عاد غنضيف ليه المكونات اللي غنضيفوها الحليب. حبيباتي ملي كيبدا يطلع ليه في الغليه ما نخليوش حتى يفيض. غادي نضيف المكون الاول هو المسمار، القرنفل. هذا القرنفل غناخذ منه 5 المسمار ديال القرنفل، غنوضعهم على الحليب. القرنفل كيف كتعرفوه راه مضاد حيوي. وغنضيف ان شاء الله الكركم. كتعرفوا الكركم اللي كتكون في التوابل. هذا الكركم غادي نضيف
نصف ملعقه صغيره ديال الكركم. ما نقولش لكم بالنسبه للكركم راه مضاد حيوي قوي، راه كيعالج لينا الكحه، السعال ديال كيعالج لينا الكحه الجافه، وايضا اللي عندها البحه اللي كتكون جراء البرد راه كتحيد لك هذاك البحه ديال الصوت باذن الله. ومن احسن ان ناخذ الكركم اعواد بحال هكا، تجيبوه اعواد وطحنوه، يعني تشريو من هذا العطار اعواد وتقولوا لي طحنوا لينا، لان ان شاء الله حنا غادي تناولوا حاجه نعرفوا اشنو كتناولوا. الا خديتو مطحون ضروري كيكون مخلط بمواد اخرى، من افضل ناخذوا اعواد ونطحنوا. وكنضيفوا المكون الاخر هو عرق السوس. هذا العرق السوس اضافي، يعني بالنسبه للناس اللي عندهم الضغط العالي او المنخفض ما يديروش العرق السوس، واللي ما عندهمش هذا المشكل ديال الضغط ممكن يضيفوا العرق السوس بحال هكا، تقطعيه واحد الطريف وديري العرق السوس بهذا المكون بحال هكا، او تاخذيه مطحون صافي. ها هو ملي كيطلع لينا الغليان بحال هكا كيبدا يفيض صافي، كنخلطوا مزيان المكونات بحال هكا، طلق لينا مزيان. ما نقولش لكم هذا المشروب زوين زوين، وهذا المشروب كيليق حتى للمدخنين. المدخنين حتى هما كيكون عندهم هذاك السعال الجاف بزاف يتناولوا هذا المشروب، وايضا اللي كينقطعوا على الدخان اللي كيوليو حتى هما ما بقاوش كيدخنوا وكيولي عندهم هذا المشكل من بعد ما كيوقفوا التدخين، حتى هما يديروا هذا المشروب. راه زوين رائع جدا. ديري ان شاء الله هاد المشروب دائما كنوصيكم قبل النوم، قبل النوم، لان قبل النوم ما كنشربوش الماء نهائيا من وراء المشروب، وكيستافد منه الجسم ديالنا وكنكونوا تغطينا الجسم ديالنا كيستافد من هذا المشروب صافي. غادي نخلطو بحال هذا الشكل. واللي ما عندوش المشكل ديال السؤال ولا تحتاج شي حاجه يدير هذا المشروب كوقايه، راه مزيان مزيان ديريه باش كتكوني عززتي الجسم ديالك وقويتي المناعه صافي. دابا غنطفي على النار نوريكم طريقه امتى تناولوا هذا المشروب. ولو وصلتوا هذه المرحله ما تنساوش حبيباتي لايك للفيديو والبارطاج باش كلشي يستافد باذن الله. حبيباتي غادي نصبوا هذا المشروب ديالنا في الفنجان، ها هو صافي. ملي كتكبوه في الفنجان كتعزل لينا المسمار وهذاك العود ديال عرق السوس، كنحيدوه من الفنجان وكتناولوه. كما قلت لكم بالنسبه لعرق السوس ماشي ضروري انكم تضيفوا اذا كنتم كتعانيوا من الضغط العالي او الضغط المنخفض. دابا غادي نمشي ندور الكاميرا ان شاء الله باش نوريكم امتى تناولوا هذا المشروب. تابعوا معايا حبيباتي. وصلنا لطريقه الشرب هذا المشروب. ها هو حبيباتي كيف كتشوفوا. ما نقولش لكم المكونات ديالو طبيعيه ونافعه للجسم ديالنا. كتعرفوا الكركم يعني الخرقوم البلدي، ما نقولش لكم راه روعه للجسم، يعني قدر ما نشرح لكم على الكركم ما نطول لكم على الفيديو. وكذلك المسمار، القرنفل. غادي تقولوا لي من احسن نحيد الحليب ونديروا الماء. لا، هذه الوصفه غادي تكون بالحليب مفيده اكثر. ان شاء الله امتى غادي نتناولوا هذا المشروب؟ غتناولوه قبل النوم. قبل النوم تناولوه تقريبا بنص ساعه او ربع ساعه قبل ما تنعسوا، تاخذوا هذا المشروب تشربوه. ملي تكونوا غليتوه في الكاسرونه تخليوه حتى يدفى. من يدفى عاد شربوه. تقدروا تشربوه مرتين، يعني في الصباح وفي المساء قبل النوم. وبالنسبه للاطفال خصوصا الاطفال اقل من سنه، اطفال دائما نصغروا الكاس، ما نديروش هذا الكاس ديال الحجم ديال الحليب، نديروا كاس صغير ديال الحليب. وممكن تحليو هذا المشروب تاخذوا ملعقه ديال العسل الحر طبيعي. ما كانش عندكم عسل حر طبيعي تاخذوا عسل عادي، المهم عاد تحليو بالنسبه للاطفال باش يقدروا يتناولوا لكم هذا المشروب. ما نقولش لكم هذا المشروب شحال زوين بزاف، شحال غادي تستافدوا منه. راه شنقول لكم، راه من اول يوم من الاستعمال غادي تشوفوا النتيجه، وانتم غتستمروا عليه حتى يجيب الله الشفاء. وتقولوا بسم الله وعلى بركه الله وديروا هذا المشروب. راني عطيتكم بزاف ديال الوصفات لعلاج النزلات البرد، وتبارك الله نالوا الاستحسان. وكتبوا لي المتتبعات في التعليقات ورحموا لي الوالدين على الوصفه. حتى نتوما باذن الله ديروا هذه الوصفه. راه المكونات اللي قدمتها لكم راه نافعه غير مضره بتاتا
صافي حبيباتي، هذا هي الوصفه ديالنا، نتمنى انها تكون نالت على الاعجاب ديالكم. ما تنساوش حبيباتي اللايك للفيديو والباغطاج باش كلشي يستافد باذن الله، فالدال على الخير كفاعله. وبسلامه عليكم، ونشوفكم في فيديو جاي. الى اللقاء. ما شاء الله البنه ديالته زوينه بلا ما نضيف العسل لا والو، لكن نتوما اختيار ديالكم، بغيت تناولوا بالعسل تناولوا، اما انا جاني زوين بدون عسل. رائع رائع. ديريه خصوصا ملي تكوني غناويه تنعسي وتدخلي الفراش، ديريه راه اش نقول لك، راه روعه روعه روعه.